بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله، يا رحيم يا كريم يا رحمن، يا بصير يا كبير يا رحمن، يا مجير يا منير يا رحمن، يا تواب يا أواب يا رحمن، يا باعث يا وارث يا رحمن، يا نفاح يا مرتاح يا رحمن، يا مهلك يا منتقم يا رحمن، يا واحد يا أحد يا رحمن، يا عالم يا حاكم يا رحمن، يا أول يا آخر يا رحمن، يا وكيل يا كفيل يا رحمن، يا علي يا عظيم يا رحمن، يا مجيب يا رقيب يا رحمن، يا محمود يا معبود يا رحمن، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك، أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه، أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه، أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه، أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربه، كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم ارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعوتي من غير رد، وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين، وادفع عني هذين بحق الإمامين السبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. الله لا
إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. يا الله يا الله يا رحيم يا كريم يا رحمن يا بصير يا كبير يا رحمن يا مجير يا منير يا رحمن يا تواب يا أواب يا رحمن يا باعث يا وارث يا رحمن يا نفاح يا مرتاح يا رحمن يا مهلك يا منتقم يا رحمن يا واحد يا أحد يا رحمن يا عالم يا حاكم يا رحمن يا أول يا آخر يا رحمن يا وكيل يا كفيل يا رحمن يا علي يا عظيم يا رحمن يا مجيب يا رقيب يا رحمن يا محمود يا معبود يا رحمن يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين إنا أعطيناك الكوثر صل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا ربه أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين
وارزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد واستجب دعوتي من غير رد. وأعوذ بك من فضيحتي بفقر ودين وادفع عني هذين بحق الإمامين السبطين الحسن والحسين عليهما السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.